يا واش الدراري والدريات، معكم مارو ليدر. فيديو جديد، فيديو ديالهم الشباب غيكون شي حاجة spéciale. ولا الديب ماشي وقتك اصاحبي حتى الغير. يلا يلا غير. المهم الشباب، معكم خوكم مارو في هذا الفيديو جديد. غيكون هربان الشباب، ومن العنوان غتكونوا عارفين اش كاين كالعادة. وقبل ما نبداو ما تنساوناش بديك like، ندير جديد ننضم للعائلة، groupe ديال الواتساب تلقاوه في اول commentaire. وحاجه اخرى، شكرا بزاف على 4822 اخو اخت العائله، الحمد لله غدا وكتكبر الشباب، وهذا بفضل من عند الله، وشكرا لكم بزاف. بما انه عندي 101 ديال l'éthique، كنحاول فهمتوا نغاردي بهم شي لعيبات هنايا، سواء الدم ولا السلاح الشباب. المهم نبداو بالدم. Let's go. اش بان لكم نزيد شي وحده؟ okay، نزيدو بالرجوله. يوستو زوين، دقي دقي، باقي نزيد دابا السلاح. okay، الدم 180 دابا، واقيلا نزيد هنايا في الدم، ما ميتنيش للسلاح كاع. okay، نزيدو للتما الشباب. دابا راه يولي داكشي ناضي ربان بالرجولة، خاصني داكشي كامل نطلعو level max. المهم علينا، نحاول ندخل ال setting ونقص شوية شوية في الجرافيك وكذا، باش ملي كتجي تفايتي وكذا راه mode lag ما نعرف شنو هو، يعني صعيب انك سميتو تكون فايتي بهاد الجرافيك اللي هو، فهمتو الشباب؟ من غير ال players ديال PC هما اللي يقدروا يفاتيو وهما مرتاحين زعما. okay، let's go الشباب، شوفوا الايجاويش كدا المهارات وهو السلاح ديالنا. ايوا تاجي لنا بيهرب، تا فين غتهرب؟ اي لا لا والله ما بلا ما بلانش. واعر ناري دار، غفلني الشباب. وبعض المرات كتبقى تكونسل analogue، ما فهمتش علاش كنبقى كندور عندو، واخا نحيد ال zoom نبدا نقاز ندير ما نعرف شنو هو، صاحبي داكشي تكونسل. سيد تاجي لنا. ايوا شوف لك اللعيبة واحد اللي كيجابو الله فابور. المهم حنا دايرين هاد الفيديو الشباب ماشي غير ال fight ولا ندير لكم بلي راه كنلعب زعما ولا شي حاجة، راه انا اكبر noob الشباب. المهم هاد الفيديو راه غير كما قلنا في العنوان test ديال السلاح ديال اليوزي وصافي، هذا ما كان. عندنا الاوكشان طورنا الشباب، ويلي ترى الاوكشان حلاوتو حلاوة اخرى عاوتاني. اجي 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 اليوزي الشباب، اليوزي اليوزي اليوزي، ناري على lag، واع شو على lag، شو كيبين طيح. ندير لكم ال lag باش لعب الشباب. اجي لهنا دابا، اجي اجي صافي، حسب لك انت راسك ناضي. مشكل هادو اللي كيغفلوك من اللور، ما كتكون واقف مفايتي كيغفلك وعلى lag الشباب، فهمت وراه فهمتو يعني شكون كتصور ب1080 60 في ال FPS راه في السيف الشباب يكون عندك ال lag كدا. شو على lag خوتنا والو، بغاو يقتلوني انا. بان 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 عليك لا من واه الشباب شحال بقى لي ديال الناري. جي جي عليه، جي جي عليه نعم وهذا. اجي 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 نوريك اجي. okay هو مشى. ويا للرواية ولا الغفيلة. اش قلنا كوبير مشكلة ما درتش بالي معاه. اجي دابا اجي اجي صافي طيحوك، يلا جلس الارض. الله يديك الله يديك. ويلي ويلي الاتاويج الحركات الشباب، وانا مفهمتش راه داخل مسكين صافي. تجي لنا المشكلة ديالو الشباب هو كيضرب غير ربعة، يعني خصك سميتو développer شي شوية، واش développer صعيب بال gold هذا ما كان. شمن 9 les kills. اودي اودي. المهم كان هذا هو الفيديو الشباب ديال اليوم، وكالعادة متنساوناش ب like. كان معكم خوكم مارو كما يقول لكم، وكيجيما adios amigos.